السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم كما راكم تشوفوا كنتواجدوا بقبويوة كبدولو او رأس الماء واحد كيسميها. البحر كما راكم تشوفوا، الجو زوين، منظر رائع، طبيعي رائع، جو مشمس. صادفنا مع شي ناس دايرين عيد الميلاد ولكن ما بغيتش نصور لكم، راكم عارفين ممكنش. ايوا نتمنى ينال اعجابكم هذا الفيديو ودعموني لمزيد ان شاء الله من الصور اللقطات اللي غادي ناخذهم منا. جولة خفيفة في هذا الفصل، بالرغم بأنه ماشي فصل الصيفي، لأن الناس كاينة متواجدة كيبدلوا الجو. والجو جميل جدا. فرحة ولم تكتمل، حصلتنا اللوطو في الرملة حتى ما راه كما غادي تشوفوا. والله لا سبحان الله، كان عجبنا الحال والجو زوين لطيف، لاننا من بغينا نبدلوا المكان بقات لنا اللوطو في الرملة. نتمنى نسلكوا وصافي، لاننا مازال ما كليناش. لا اله الا الله محمد رسول الله. صافي
هذا في الليل، كنبدولو في الليل.